مغامرة الخنازير الثلاثة الصغار والقطار. 3 خنازير صغيرة، بوركي وبيبل وجريسا، يمشون في الريف حين يصلون إلى محطة قطار. يقول بوركي: انظروا، محطة القطار. دعونا نذهب لمشاهدة القطارات. ترد جريسا: لطالما أردت تجربة قيادة قطار. هل نجرب ذلك؟ يوافق بيجل: هيا بنا. يمكننا أن نتظاهر بأننا سائقو قطارات لهذا اليوم. يدخل الخنازير الصغار إلى كابينة القيادة بالقطار ويأخذون مقاعدهم. يرتدون قبعات الموصل ويمسكون بأدوات التحكم. يعلن بوركي: هيا بنا، حان وقت الانطلاق. تقول جريسا: سأرن الجرس، استمعوا كيف يبدو. يقول بيجل: وأنا سأعلن بالصافرة، استمعوا إليها. بينما يبدأ القطار بالحركة، يمر بحقول وتشاهده الحيوانات من جانب السكة. يقول بوركي: نحن نحقق هدفنا. نحن نقود القطار. تشير جريسا: انظروا، يوجد بقر هناك. يلاحظ بيجل: وهناك، لدينا دجاج. عندما يتوقف القطار في محطة، يكون هناك مجموعة من الأطفال في انتظار الصعود. يساعد الخنازير الصغار الأطفال في إيجاد أماكن لجلوسهم. يعلن بوركي: جميع الركاب على متن القطار. وجهتنا التالية ستكون مثيرة وممتعة. تقترح جريسا: تأكدوا من تحية أصدقائكم ونحن نمر بجانبهم. يضيف بيجل: وتمسكوا جيدا. هذه الرحلة ستكون شيقة. يواصل القطار سيره، مكتسبا السرعة. يشعر الخنازير الصغار بالإثارة ويظهرون حماسهم بتعبيرات عالية. يقول بوركي: هذا أجمل يوم. تعلق جريسا: سأحتفظ بذكرى رحلتنا بالقطار. يوافق بيجل: بالتأكيد، تجربة رائعة.